السلام عليكم بنات الولاد، الدراري لاباس مزيانين؟ نتمنى كامل تكونوا بصحة جيدة خارج المغرب داخل المغرب. بنات الولاد، فيديو جديد ونهار جديد. اليوم عاوتاني ان شاء الله بغينا نعرفوا الاثمنه ديال الحواله هاد النهار السوق في مدينة تاوريرت، سوق السبت. يلا معنا عاوتاني نشوفوا الاثمنه فين واصله. السوق اللي فات كنت صورت لكم هنايا عاوتاني، وكل مرة غادي نبقى نجيب لكم الاثمنه في اي بلاصة. المهم هاد النهار سوق السبت، مرة اخرى عاوتاني في شي سوق اخر. ويلا معنا شوفوا الاثمنه ديال الحواله فين راها واصله، وهانتوما معنا. الله يدخل عليكم العيد صحة طول العمر. نتمنى قبل ما شفتوا هذا الفيديو ديروا like الفيديو، بارطاجيوها للحباب والعائلة، وشكرا اللي دخل القناة ديالي الجديد والقديم. ويلا معنا شوفوا الاثمنه ديال الحواله فين راها واصله. عطاونا 4600 درهم. هذا السردي، هذا السردي والابيض مخلط. صوروا تبارك الله ما شاء الله. شحال عنده من عام هذا الخروف اخويا؟ كاين اللي عنده العام اثنين كيسنين الحليب. شحال بلالب يعني شحال؟ واش 500 100 واش 600؟ لا قال لك شحال، قولي لها، قول لها شحال يعني بلالب. 5 مليون قال 8000 ريال. واش غدير؟ امين، شكرا الله يحفظك، الله يسهل عليك. هذا عمر واحد، عمر واحد كيف كيف. شحال عنده؟ العام. عام. ما شاء الله زوينين. شحال عنده العام هذا الخروف؟ عام. صافي. هذا الثمن ديالو قال لك 310. بغيت تعرف الثمن؟ ها؟ ها؟ السلام عليكم خويا، شحال هادو خصني نديرو؟ 240,000 هادو ديال اسبانيا. شنو الفرق بيناتهم هما ديالنا؟ بحال بحال. صافي هادشي اللي بغيت نعرف. الثمن ديالها 33,000 ريال. شحال اخويا هاد الخروفات؟ هاد الخروفات الثمن ديالهم شحال؟ 120 و40. شحال سواو هادو الرجل؟ 2900 درهم. هذا البرقي ياك. قولي من هنا العيد غادي تبدل هاد الثمن ولا كيبان؟ يطلع يطلع. الحمد لله. هنا 230. عطينا شي مزيان. هذا العتروس هذيك الصحة؟ شو 222 20 و500 واحد. ها؟ يا ديك. شحال عنده معاه؟ مازال ما هرش. عام. مازال ما عندوش عام، مازال باقي. مازال ما هرش. شحال الثمن؟ شحال؟ مازال ما كملش. 100,000 ريال و20,000 ريال. 100,000 ريال و20 6,000 ريال. 6,000. تزيد 17,000 الواحد. كاين بانو زين ما شاء الله، هذا السرديين هاد. ثمن زالو تاع الحولي ماشي. شو هنا كي داير الواحد. درت شفت هذاك اللي راه طالع تبارك الله شحال كي داير ما شاء الله. الجملة هادو. البنات والولاد درنا السوق، المهم كان السوق ديالنا زوين بزاف بزاف، شوية حرارة الشمس كاينه، ولكن دابا هنا غادي نقول لكم تبقاو على خير. شكرا لكم من الفيديو حتى التالي، تحياتي لكم مشكورين، الى فيديو اخر، الى سوق اخر ان شاء الله. الله يدخل عليكم العيد بالصحة والعمر ان شاء الله يا رب، وتحياتي لكم، bye bye عليكم خارج المغرب وداخل المغرب، الى فيديو اخر ان شاء الله.